السلام عليكم، أنا عمر علي من قناة عمر برو. معانا اليوم فتح صندوق موبايل ريلمي سي 1. في البداية وكالعادة بشكر كل الناس على الكومنتات الجميلة وعلى الاشتراك في القناة. فضلا لو أول مرة تشاهدنا اشترك في القناة وفعل الجرس ولايك للفيديو لو عجبك في النهاية. ومن غير رغي كتير ندخل في محتويات صندوق ريلمي سي 1. بيجي مع الموبايل شهادة ضمان لمدة سنة كاملة، ودي حاجة كويسة جدا من ريلمي. وبيجي بكاميرا خلفية مزدوجة، منهم كاميرا 13 ميجا بكسل والكاميرا التانية 2 ميجا بكسل، وبيجي بكاميرا قدام 5 ميجا بكسل. وطبعا الموبايل بيجي بمعالج سنان النواة سناب دراجون 450 ومعالج رسومي ادريانو 506، واللي بيديك اداء كويس جدا مثل شاومي ريدمي نوت 5. وياتي بسعة تخزين 16 جيجا بايت مع 2 جيجا. والشاشه بتيجي بمقاس 6.2 بوصه بها نوتش بدقه اتش دي بلس، وبيجي بنظام تشغيل اندرويد اوريو 8.1، وبيجي ببطاريه عملاقه 4230 ملي امبير، ودي حاجه كويسه جدا من ريلمي. والشاشه بتيجي عليها طبقه حمايه من نوع كورونج جلولا جلاس والاصدار الثالث، طبعا حاجه مش بنشوفها في الفئه السعريه دي. والموبايل بيجي بوزن 168 جرام، والهاتف بيجي بسعر $120 تقريبا، ما يعادل العمله في بلدك. طبعا انتظروا الفيديو الجاي عن المراجعة الكاملة للهاتف. هنشوف المواصفات الكاملة ومميزاته والعيوب بعد الاستخدام. سلام.